خاوتي، imaginez يحرقوا 23 واحد في فلوكة وحدة، يلحقوا منهم خمسة، وهاد الخمسة كاع فاميليا وحدة، كاع une famille، فيهم خاوة ونساب، تسمى هما عائلة وحدة، و18 ما يبانوش، 18 مفقودين. هذا الحرقة صرات 11 نوفمبر 2025، خرجوا من كاب جنات على 3 تاع الصباح، هما ولاد برج منايل. يا خوتي، انا كي بديت نحكي في هذا الموضوع جات مرا خوها راه disparu معاهم. جا واحد كان راكب معاهم في الفلوكة وهبطوه، هبط، il était obligé يهبط parce que كانوا غاشي. جا واحد صاحبه خرج معاهم وراه disparu. ومن بعد كي جيت نسمع واش عندهم معلومات، لقيت بلي معلومة متشبه لخوتها، كل واحد اش راه يحكي. Bon، الخمسة اللي وصلوا لاسبانيا تقول لي هما اللي راهم في الحياه، هما اللي يقدروا يهضروا، هما اللي عندهم معلومات. بصح الخمسة هادو خوتي ما حبوش يهضروا، وهذا الخمسة قال لك وصاو العائلات تاعهم في البلاد باش ما يهضروش، وكاين اللي قال لك لا لا، ما هضروش مع la famille تاعهم. Parce que علاش؟ تقول لي انا فاميلتي راه disparu ونعرف عباد خرجوا معاه حراقه، نروح نحوس على هادو اللي وصلوا لاوروبا، essayer نهضر معاهم. كيما نلقاهم شو نشوف بلي هما ما حبوش يهضروا، نحوس وين يسكنوا في البلاد على فاميلتهم. كي نروح نسقسي فاميلتهم يقول لك وليدنا ما عيطش، عندكم معلومة عليه؟ ما عندناش. كيفاش عرفتوا بلي راه حي؟ Parce que واحد من هذوك الناس كان يريبوندي في ميسنجر، ريبوندي الناس اللي تبعت له من عائلات الضحايا، قال لهم احنا لحقنا خمسة عباد والاخرين توفاو. قالوا له كيفاش انتم لحقتوا والاخرين توفاو؟ ايه، قال لك قعدنا disparus 10 ايام في البحر، ومن بعد هذوك العباد اللي كانوا في الفلوكه هبلوا من كثرة الاعصاب، la pression، وزيد قال لك ما داوش معاهم من الماء، تسمى ما كانش عندهم الماء باش يشربوا، شغل هبلوا بداو يتشبكوا. تحسها قصة خياليه. واحد من الخمسة هادو اللي سلكوا قال لك مرته اسبانيه، هو كطالع هابط شغل يخدم الحرقه، الله اعلم، هذا هو الكيد. لحقوا للزوجة تاعو اسبانيوليه، الزوجة اسبانيوليه قالت لهم هذا الخمسة اللي من بينهم راجلي حرقوا وحدهم، ما جاوش معاهم هاد العباد الاخرين اللي راكم تحكوا عليهم. ومن بعد اللي كان راكب معاهم في الفلوكه، قلت لكم في الاول كان كاين واحد الانسان في كاب جنات ركب معاهم كي كانوا خارجين، ومن بعد هذاك السيد هبط parce que كان الغاشي بزاف. كي تسقسيه تقول له هاد الخمسة اللي راهم في اسبانيا est-ce que كانوا معاكم في الفلوكه؟ يقول لك انا ما على باليش، ما نعرفهمش في وجههم، لازم تجيبوا لي تصاور باش نعرف. ومن بعد تقول معليش، نديروا عملية حسابيه، نحوا هاد الخمسة من الفلوكه، تسمى شحال يبقاو؟ 18 اللي راهم disparus. تسقسي هذاك اللي ركب وهبط parce que كان الغاشي في الفلوكه، تقول له شحال كانوا؟ 18 في الفلوكه؟ يقول لك لا لا، كانوا فوق 23. والمشكل واحد من اللي لحقوا لاسبانيا هو اللي كان يتريتي مع الحراقه، هو اللي كان يهضر معاهم وقتاش الخرجه، وقتاش انا رايحين، وقتاش كذا، تسمى شادين عليه les vocaux. تسمى انت كيفاش تتريتي مع الناس ومن بعد تروح وحدك يروحوا وحدهم؟ ها باينة في هضرتك بلي ها النهار الفلاني اللي نخرجوا، ها من راح نركبوا، جيب لي دراهم، دير لي كذا، دير لي كذا، تسمى باين. تسمى هاد الفرضية تاع خرجوا وحدهم تولي تسقط، parce que كاين بزاف ادلة يبينوا بلي خرجوا كيف كيف.